السلام عليكم ورحمة الله، يا رب يديم عليكم الصبر والستر والصحة وراحة البال. هنعمل مع بعض بقى كده ايه طبق الرنجة الجميل اللذيذ ده. طبعا كلنا بنعشق الرنجة وبنحبها مع البصل بقى والطحينة والعيش. ما شاء الله، عظمة، مفيش احسن من كده. هعمل ايه بقى؟ هنجيب الرنجة، واحنا بنجيب الرنجة نخلي بالنا انها تكون متجمدة. ولو عندي في الفريزر هطلعها كده ايه، اسيبها 5 دقايق وابدأ اشتغل على طول. هتخلص من الراس ومن الديل، وابدا امسك الرنجيه ومن السكينه كده، واقوم قطع من عند البطن واقطع من عند الظهر. هقسمها نصين وابدا افصلهم بقى كده ايه عن بعض، يعني اخلي نص كده ونص كده. هنضف بقى الحته اللي هي بتبقى في النص، الحته الغامقه دي. هشيل بقى البطاريخ اللي فيها والشوكه. وطبعا لو عندي بواقي الحاجات الغامقه دي، بمنديل مبلول كده هبدا ان انا امسح الحاجات الحمرا دي، البواقي بتاعه البطاريخ. او ممكن تحت الحنفية كده بمية بسيط قوي، وابدأ ان انا ايه، اشيل الحاجات الغامقة دي كلها لحد ما تبقى نظيفة خالص. وبالنسبة بقى للظهر، ان انا اسلخ الظهر، اشيل الجلدة اللي في الظهر دي. طبعا زي ما اتفقنا انها كل ما تبقى متجمدة هقدر ان انا اسلخ الظهر بتاعها عادي، وبتبقى سهلة جدا. لكن لو طرية هتبقى صعبة شوية عليا، فبخليها تكون متجمدة. وهبدأ ان انا اشيل ايه، اشد الظهر بتاعها بالراحة كده لحد ما ايه، ما بطلع حته كده ايه ماسكه نفسها، يعني ما بطلعهاش حتت. بحاول بقدر الامكان ان انا اطلعها سليمه، علشان لما اجي احمرها تكون ماسكه نفسها كده، ما تتفرولش مني في قلب الطاسه، لا تبقى حلوه كده وماسكه نفسها. انا عملت كده ايه، اول واحده وخلصت الكميه كلها الحمد لله. في طاسه بقى كده حلوه، هبدا ادهنها ايه معلقه زيت، واول ما تسخن هقوم نازله بالرنجة واحدة واحدة. بصوا انا ما حطيتش زيت كتير، وهتلاحظوا دلوقتي كمية الزيت اللي نزلت لما الرنجة اتحمرت. يعني انا دهنة بس كده بمعلقة زيت. اول بقى ما بحط الرنجة، طاسة كده حلوة سخنة، وهرصها بنفس الطريقة دي. ما شاء الله لما بتبقى في السلخ بتبقى كويسة كده وطلع قطع، بتبقى شكلها جميل وبتبقى حلوة، بنعرف ان احنا نغمزها وناكلها غير لما بتتقطع. اديتها بقى كده ايه وش كده من تحت، هقلبها وادي وش كده من الناحية التانية. بجد بتبقى مشوية وبتبقى جميلة، وبتبقى طعمها تحفة جدا. اديتها كده وش ايه من الناحية دي ومن الناحية دي. ما شاء الله، بصوا كمية الزيت اللي نزلت منها. هبدأ بقى ان انا اشيلها واحط بقى غيرهم، وبكده تكون الرنجة جاهزة معايا. بعصرة بقى الليمون والخل، تبقى تحفة. بجد جربوها بالطريقة دي هتعجبكم جدا ان شاء الله. لو عجبتكم متنسوش بقى لايك وشير واشتركوا في القناة.